السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن أسباب تأخر المواعيد والمقابلات على الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 هناك تداعيات مختلفة، نذكر منها الظروف الخاصة المتعلقة باستمارة الدائس التي تدرس من طرف كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية. أكيد كل استمارة على حدة، أي كل استمارة أكيد تتعلق بالحالات يعني الاجتماعية للفائزين. تختلف هذه الحالات الاجتماعية بين فائز وفائز آخر وفائزة وفائزة أخرى. هناك استمارة متعلقة بالمتزوج الذي هو وزوجته فقط، وهناك من هم فائزون لديهم أطفال أو أبناء، وهناك من هو عازب، وهناك من هو مطلق. إذن الحالات الخاصة بالفائزين تختلف من فائز لآخر، وكل له بيانات ومعلومات يقوم بملئها في استمارة الدائس التي تخصه. ونؤكد على نقطة مهمة بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرات. أكيد هؤلاء الفائزين والفائزات هم معنيون بالتوصل بالمواعيد والمقابلات بالسفارة الأمريكية، ولكن هناك نقطة مهمة نؤكد عليها، وهي بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية. أكيد هؤلاء الفائزين والفائزات هم معنيون بالتوصل بالموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، ولكن هناك نقطة مهمة نؤكد عليها، وهي بعض الفائزين والفائزات قد تأخرت عليهم المواعيد، وهناك من قد توصلوا بالموعد عن قرب بدون تأخر، وهذا عائد للظروف التي تسير فيها دراسة استمارة الدائس ميتينوسين. أي هل الملف المتعلق بالفائز الذي يعنى باستمارة الدائس والذي أرسلها سابقا إلى مركز كسسي ورقمه يعني في النشرة قد صدر، هل ملفه جاهز للمقابلة بنعم أم لا؟ وهناك تساؤل كذلك يطرح، هل هناك من يد خفية هي التي تسببت في تأخير المواعيد على الفائزين؟ نؤكد هنا بلا، ليس هناك من يد خفية تسببت بتأخر المواعيد والمقابلات المتعلقة بالفائزين، وسوف نوضح لكم هذا، لأنه هناك إخوة وأخوات فائزون معنيون أرقامهم صدرت في النشرات الشهرية، وتساؤلهم عن الرئيس ترامب هل هو لديه العلاقة في تأخير مواعيد الفائزين المعنيون بأرقامهم في النشرات الشهرية. نؤكد بلا، ليس هناك من تدخل للرئيس الجديد للولايات المتحدة ترامب لتأخير المواعيد الخاصة بالفائزين، والأمر في الأول والأخير هو عائد لمركز كنتاكي بالولايات المتحدة أي كسسي، الذي لديه تنسيق محكم مع العقل المدبر، ونؤكد على وزارة الخارجية الأمريكية والهجرة التي لها التنسيق المنظم مع السفارات الأمريكية الممثلة لها في البلدان المعني مواطنوها بالمواعيد والمقابلات المتعلقة بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. إذن ليس من تدخل من طرف ترامب لتعطيل مسار الهجرة للمعنيين بالقرعة الأمريكية، هذا للتأكيد، لأنني استقبلت العديد من الأسئلة التي تدخل في صلب أسباب تأخر
المواعيد والمقابلات الخاصة بالفائزين بالديفي 25. ونؤكد بأنه شأن متابعة إجراءات الديفي 25 هو عائد ومرتب من طرف كاساسي والسفارة الأمريكية، وأكيد القانون الساري به العمل على مسار إجراءات الديفي 25 من حيث دراسة استمارة الدي اس بشكل نهائي إلى إرسالها إلى السفارة الأمريكية، كله منسق بين كاساسي بالولايات المتحدة والسفارات الأمريكية. وللتأكيد هناك في بعض الأحيان قد نجد تداعيات أخرى كالضغط على بعض السفارات الأمريكية من حيث استقبال العديد من المواعيد المختلفة التي هي خارج إطار المواعيد المتعلقة بالقرعة العشوائية الأمريكية. ونؤكد على مواعيد فيز مختلفة أكيد تأتي مزامنة مع المواعيد المحددة للفائزين بالقرعة الأمريكية. وللتوضيح سنجد مواعيد متعلقة بفيزا لم شمل عائلي، وفيز خاصة لفيز لغير الهجرة كالسياحة مثلا والزيارة والدراسة، واللائحة طويلة. إذن هذا قد يؤخر كذلك المواعيد الخاصة بالفائزين بالقرعة الأمريكية، بحكم كما ذكرنا المواعيد تأتي مزامنة مع يعني مواعيد المقابلات الخاصة بالفائزين بالقرعة الأمريكية. إذن للتأكيد من جديد على كل من هم معنيون بأرقامهم في النشرات الشهرية ولديهم التساؤل على أسباب تأخر المواعيد، فننصح في حالة وجدتم التأخير لمدة طويلة فما عليكم إلا مراسلة مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية، أي عليكم إرسال استفسار إلى كاساسي لأجل معرفة سبب تأخر المواعيد. وأكيد سوف تجدوا بأن مركز كنتاكي كاساسي سيجيبكم على الفور، ممكن أنه يحدد لكم الموعد قبل توصلكم به عبر الموقع الذي وجدتم فيه نتيجة الفوز سابقا. هذا كإجراء استباقي لازم عليكم أن تشتغلوا عليه في حالة وجدتم بأن الموعد قد تأخر عليكم لمدة طويلة، أي أن رقمكم صدر منذ أشهر طويلة. وهذه الحالة التي ذكرنا التي ممكن لها أن تقوم بهذا الإجراء الاستباقي نسطر عليها ونؤكد عليها الآن، وهي عندما نجد بأن الفائز أو الفائزة قد صدرت أرقامهم منذ مدة طويلة. هؤلاء هم المعنيون بهذا الإجراء الاستباقي، وننصحهم بإرسال استفسار على السريع وعلى الفور كإجراء استباقي لكي لا تؤخروا وتعطلوا عليكم التوصل بالموعد في الوقت المناسب، لأن تأخير الموعد عليكم لوقت أطول ليس لصالحكم. أما الذين أرقامهم صدرت حديثا فما عليكم إلا الانتظار فقط، والانتظار في هذه الحالة ونؤكد عليها هو سيد الموقف، ريثما يحين الدور عليكم في الوقت المناسب للتوصل بالموعد. أما عن رابط موقع إرسال الاستفسار التابع لمركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية، فسبق لي أنني وضحت عبر القناة نقاط ومعلومات مهمة عن كيفية إرسال الاستفسار، وممكن لكم العودة إلى هذا البرنامج عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا كل ما هو مهم من معلومات لكي تقوموا بإرسال استفساركم يعني بسلام بدون مشكل. وندعوكم للعودة إلى هذا البرنامج عبر القناة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر، لأنني وضعت رابط موقع إرسال استفسار إلى مركز كنتاكي بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن كل ما يطرح بشأن تأخر المواعيد على بعض الفائزين يظل مرهونا بتداعيات مختلفة وضحناها لكم عبر البرنامج، ويجب على كل فائز وفائزة
أن يعرفوا ما لهم وما عليهم وما هو المطلوب منهم، سواء الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشارية، وكذلك الذين لم تصدر بعد أرقامهم في النشرات. الكل معني بإجراء مهم لازم اتباعه بدون خرق للأوراق لكي تمر أموركم إن شاء الله بسلام وفي أحسن الظروف والأحوال. ونؤكد بأنه لا زالت المواعيد والمقابلات مسترسلة مستمرة على حسب الظرفيات الساري بها العمل، من دراسة استمارة الدائس لدى كيساسي إلى إعلان أو إصدار يعني أرقام الفائزين في النشرات الشهري عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكي والمتعلق بالهجرة عن طريق القرعة، وكذلك إلى أن نصل إلى وصول الملفات الجاهزة للمقابلة بالسفارة الأمريكية. ليس هناك من توقف يعني المقابلات التي تخص الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، رغم أننا قد نجد بعض يعني التأخير، وأكيد هناك بعض الإخوة رغم التأخير للموعد الذي يخصهم قد أتمموا إجراءاتهم بسلام بالسفارة الأمريكية. إذن صبرا جميلا، نستبشر خيرا. وأكدنا في حالة أنه وجدتم التأخير قد طال لمدة طويلة فهنا ضروري ومؤكد إرسال استفسار إلى مركز كسيسي بالولايات المتحدة. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر في النشرة الشهرية منذ فترة طويلة ولا زلنا لم نتوصل بالموعد، ولازم كتابة الاستفسار باللغة الإنجليزية إخواني وأخواتي الكرام. أتمنى أن تكون جميع النقاط يعني واضحة، ونتمنى لكم جميعا مسار موفق إلى أن تتمموا إجراءاتكم مستقبلا بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.